متابعي قناة منى، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، وكنتمنى دائما انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. جينا اليوم عند خويا حمادة في المحل ديالو حمادة بيجاما. ان شاء الله غادي تشوفوا معايا واحد التشكيلة اليوم كتحمق. كنوعدكم خويا حمادة بجلي لباس اليوم ان شاء الله غيكونوا معنا جلي لباس، غيكونوا معنا ايضا des pyjamas، شي حاجة رائعة 100% coton. غيكون معنا قطعه، جوج ديال القطع، ثلاثة ديال القطع باثمنه ما دايراش، vraiment هميزات à ne pas rater و des modèles حصريين. تنقول حصريين غتلقاوهم فقط عند خويا حمادة، المحل ديالو اللي كاين في galerie بانوراما سيدي معروف حدا اقامات المستقبل مدينة الدار البيضاء، رقم المحل 9. الارقام باش تواصلوا معاه غتبان لكم على الشاشة. اللي زوين انا la livraison في كازا 20 درهم وخارج كازا غير 35 درهم فقط. وان شاء الله اليوم فيديو رائع، عافاكم البنات ما تفلتوا حتى القطع، هميزات من الاول حتى الاخير. j'aime و partage ونبداو على بركة الله. وكيف ما وعدتكم غنبداو la vidéo ديالنا بالجليلبات. قبل غنبغي نرحب بسي حمادة، لاباس عليك؟ الله يحفظك، الله ينورك، يحفظك الجنة ومرحبا بك انت. الله يكبر بك. ومرحبا بالمتابعين ديالنا، مبروك عواشرهم ومبروك عواشر اختي منى. الله يحفظك الله يحفظك، بارك الله فيك خويا حمادة. وعدكم وفى بالوعد ديالو، كان قال لكم الا بغيتو جليلبات، بزاف ديال المتابعات فوطاو ان بغاو جليلبات يكونوا، فان شاء الله في هذا الفيديو غتشوفوا معايا جليلبات زوينين وبثمن على قد الجيب، منهم الجلبانيات اللي كنت لابسه انايا، وكاينين البنات الشكيلات واللوينات. وواحد الحاجة عجباتني عند خويا حمادة، كل نهار كيدخل موديلات جداد. كل نهار في موديل جداد. تبارك الله عليك. يعني مثلا تجي غدا تلقى موديلات اخرين. تبارك الله عليك. ما تلقايش la taille ديالك اليوم تلقايها غدا عاوتاني وفي موديل حسن مثلا. تبارك الله عليك. غنبداو بالموديل الاول. شوفوا معايا، كنهضروا على الكريب. شوفوا كيفاش كتجي دايرة، ها نتوما، وفيها هاد الطريزه هنا. اغلبيتهم كيجيو في صاله مخزنيه. Voilà. وبالنسبة les tailles، les tailles فيهم كاين اللي فيها من السمول. من السمول. من السمول. مزيانه. حتى ال trois. حتى ال trois XL. وكاين اللي فيها شي شكل اخر يمكن فيه من كاين اللي كتبدا من السمول كتسالي في ال XL، كاين اللي كتبدا من ال medium كتسالي من 3 XL. 3 XL. تبارك الله عليك. بالنسبة لهذا le modèle هذا، السيدات اللي ما كيعجبهم مثلا كثرة الطارز وهذا، هذا الموديل كيجي غير بالعقيدات كيف ما كيبان لكم، واحد الطريزات في اليديدات، فيه ال ciel، فيه البيج، فيه ال vert، وفيه هاد la couleur الغزالة اللي خارجه la grande tendance اللي هي الفوشيا. شوفوا معايا، واللي عجبني انك درتي لهم ثمن واحد. ثمن واحد. المهم غنبقاو معايا ان شاء الله باش تكتشفوا الثمن. شوفوا معايا الموديل الثاني كيفاش كيجي داير. شوفوا معايا هانتوما البنات بهاد الطريزات بحال هكا. دائما كنهضروا على الكريب هذا البنات، فيه غير الزويقه فقط اللي كتجي هنايا وليديدات simples. وهذا عندها واحد le détail ان هاد ليديدات ممكن يتطواو، عرفتي خطيرة. وشوفوا الثوب كيفاش كيجي داير، هادو يلاه تحيدوا من البلاستيكه. شوفوا الثوب كيفاش كيجي داير، كيجي طايح. وبالنسبة للوينات عندنا فيها ال orange، عندنا فيها le vert. البنات اللي بغات شي حاجة من خارج مدينة الدار البيضاء ولا حتى من كازا، capture d'écran، ديما تصور الشاشة باش كتسهلوا هكا على الناس. Voilà من الاحسن. Le vert فيه جوج ديال الدرجات، ال vert الاول اللي شفتو وال vert الثاني، وعندنا حتى ال vert eau. شوفوا معايا البنات هانتوما. وعاد عندنا فيها le mauve coup de cœur. هاد اللوينات راه كاين لوينات بزاف، كاين لوينات اخرين. Voilà غير باش ما نطولوش عليكم، هذه فيها les tailles تاهي يمكن حتى ال double XL. شوفوا معايا هذا هو le modèle الثالث دائما في جليلبات. كنهضروا على الكريب هذا باش زوين، كيجيو فيه العقيدات simples وهادو طريزات. شوفوا معايا طريزات، سكرينيو البنات، سكرينيو الموديل اللي عجبكم واللون اللي عجبكم. Voilà راه فيهم les tailles. بالنسبة لهذا le modèle هذا عقلوا عليه، فيه الطريزات من الجنب، فيه ال orange، فيها من السمول. دابا هذه اللي كتشوفوا معايا السمول، والسمول لباسه، السمول راه تلبسها ال S وال M. شوفوا معايا البنات ال vert pistache، وعندنا الاخضر الملكي، يعني فيها ثلاثة ديال اللوان. اكبر taille فيها هذا le modèle double XL. دابا هذه ماشي هذا الصفر كامل فيه من السمول حتى ال double XL، يعني تقدر كاينه سمول في هذه، كاينه medium، كاينه large. Voilà كيجي ال série مخلط. مخلط، ما كيخرجوش كل السيريات مقادين. ماشي مثلا لون واحد فيه ال S وال M وال L وال XL. Voilà يعني انت كتلبسي XL تقدر تلقاي في هذا اللون، تقدر تلقاي في هذا اللون، تقدر تلقاي في هذا اللون. مزيان واضح. كومونديو من hors كازا من الاحسن كتلبسي la taille، صيفطي للدريه تقول لها بغيت جلابه XL باش تعطيك اللوينات اللي فيهم. شوفوا معايا هاد الزاز، بدينا لكم بال bleu roi، هذا خطير، هذا الكريب بالعقيدات وكيجي البنات garni بال velours، يعني فيه ال velours هنا بجوج اللوينات ال beige وال noir. وشوفوا هنا ليديدات نفس القضية، وهنا زائد هاد الطريزه هادي. ها انتم شوفوا من البعد واعرة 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 واعرة. سارعوا البنات. ومرة اخرى هاد الموديلات تقدروا مثلا تجيو غدا ما تلقاوهمش، ولكن تلقاو موديلات اخرين. المهم غير باش نعلنوا ان ابتداء من هاد الاسبوع غادي يبقاو جليلبات. Voilà تبارك الله عليك. بالنسبة للوينات قلنا فيها الازرق الملكي، فيها ال vert eau، وشوفوا معايا ال velours كيفاش كيجي داير بالحميمر وال noir العكس ديال الاخرى. شوفوا معايا البنات من هنا ومن هنا. وعاد فيها ال rose fuchsia. كيحمق. بالنسبة لل velours دايرينو بال vert canard وبال rose. ها انتم البنات فيها ثلاثة ديال اللوينات فقط. اكبر taille في هذا الموديل هذا double XL. double XL. ال double لبست ال trois، بحال دابا هادي ال double. حيت لباسه. ها انتم شوفوا قداش، شفتوا دابا هذه تلبس 3 XL، واخا هي double تلبس 3 XL. دابا غنجيو للثمن. هاد les modèles اللي شفنا كاملين، وحتى الموديل اللي كنت لابسه انا هذا يمكن بقاو فيه غير جوج بياسات. ولكن غيكون. غيكون. يعني كاين موديلات اللي غيتعاودوا ان شاء الله. تبارك الله عليك. دابا كلهم شفناهم غيدوزوا بثمن واحد اللي هو 219 درهم. تبارك الله عليك، 219 درهم. ديروا les captures d'écran. وحاجه اخرى، تابعوا la page انستغرام، واخا نحط لكم la vidéo، بقاو متابعين la page انستغرام، غتشوفوا الموديلات الجداد اللي كيدخلوا بشكل يومي. comme ça كديروا capture d'écran وترسلوها الارقام اللي كتبان لكم على الشاشه. كاين كازا، hors كازا. عاود ذكرهم بال prix ديال livraison. ال prix ديال livraison كازا 20 درهم وكازا 35 درهم. اقل ثمن ديال livraison. بالنسبة لكازا حتى كتوصلك حتى عادة كتخلصي، hors كازا راه كتخلصي عادة كتوصلك. تبارك الله عليك. ان شاء الله في هاد la vidéo هادي غيكونوا معنا des promos زوينين. غير انا بغيت نبدا لكم بالجديد، راه ما يمكنش هاد la robe هادي اللي وفر لكم خويا حمادة. هاد الفيديو اختي منى الصراحة سعدات اللي غيتفرج فيه. والله العظيم. الجديد وكاين البرومو. تبارك الله عليك. هادشي كامل مجموع في هذا الفيديو، كاين سلعه واعرة وثمن زوين وعاده زائد ال solde. تبارك الله عليك، راه حمقني هذا الموديل هذا. هذه البنات تقدروا تخرجوا بها، تقدروا يعني تستقبلوا بها في الدار. حمقاتني، هي كتجي coton، للاشارة كتجي coton rayé. شوفوا معايا، كتجي simple simple simple، فيها جوج فتيحات، ياك؟ جوج فتيحات. ماشي وحيده، جوج فتيحات من الجنب. وشوفوا معايا le détail الوحيد اللي فيها هي هاد ال fourrure اللي كاين في الكميمات. شوفوا شحال واعرة البنات، شوفوا كتحمق. هنا كيف ما كيبان لكم بالعقيده، voilà ها هي، شفتوا؟ رائعة جدا جدا. وبالنسبة للوينات اللي متوفرين فيها، ها انتم البنات كاين هذا ال blanc cassé. شوفوا معايا البنات هذا الشويبي شحال كيحمق. في هذا الفيديو ان شاء الله قبل ما سميتو غيشوفوا حتى ال trois pièces اللي كانت 280 درهم. واو البنات، غدوز في هذا الفيديو ب 199. بدون استثناء، trois pièces كاملين الثمن هذا. تبارك الله عليك. اللي كتوجد حقيبة الولادة هذا الفيديو ليك، واللي كتعرف شي وحده حامله صيفط لها هاد la vidéo، حيت 199 درهم راه ما يمكنش. وكاين حتى الجديد في ال trois pièces وبنفس الثمن. تبارك الله عليك، يعني واخا جديد غيدوز le même prix. ما شاء الله على خويا حماد. وما تنساوناش j'aime و partage باش كلشي يستافد. نرجعوا لهاد le modèle ديالنا الخطير، قلنا فيه le beige، فيه ال ciel، لوينات فيه واعرين. شوفوا معايا هاد ال rose bébé شحال كيحمق بديك اللمسة ديال ال fourrure في ليديدات. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذه اي وحده تلبسها غتزاد في راسها شي حاجة مسيره. لا راه ما يمكنش شحال خطيره. شوفوا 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 بالفتيحات ما شاء الله. في الدار مثلا غتلبسها مع ديك البانطوفه اللي هي مشعره مثلا في la même couleur، راه غتجي واعرة، غتجي واعره. مع شي haut شي لعيبة. voilà، راه كاينين دوك les pantoufles اللي كيخرجوا بهم، عرفتي؟ المحجبه وغير المحجبه. المحجبه غتزيد عليها كولون فقط حيت فيها الفتيحات. اللي غير محجبة تاخذ راحتها، مستوره، زوينه، انيقه في هاد الايامات ديال العواشر. les tailles اللي فيها خويا حماده؟ من medium حتى لل double XL. ها الثمن؟ 129 درهم. تخيلوا معايا، يعني غتمشي للرومي، الناس اللي كيبيعوا الرومي ما غتاخديهاش بهذا الثمن. فيها 50% اللي ناقصه فيها. ما شاء الله. باش نقرب لكم الثوب، بغيت نوريكم الثوب كي داير. الثوب انا ديما كنقول لهم جيو قيسوا الثوب. جيو قيسوا. واعر واعر البنات، خطير خطير. شي اول وحده غتكوموندي، عندما تكوموندي جي المحل وقيسي الثوب. voilà، surtout الناس ديال كازا نبقاو تقريبا في le même style. الا عقلتوا على، ها نوريهم هذاك، هذيك غزاله. ناقصين فيها 50. بصح. عندنا فيها جوج موديل. عرفتهم، كاين هذا وكاين واحد الموديل اخر، هادو واعرين البنات. هذه جليليبه ديال كيف ما قال لكم خويا حمده les UGG، les Espa، خرجت تقداي واحد الحاجة sport chic، يعني كتبان شيك تماما. وليداتي شي قهيوه. و surtout مع هذا الجو، يعني ما باردة ما سخونه. ولا شوفي، انا جبت لهم دابا كلشي. تبارك الله عليك، والله الا تبارك الله عليك. اول واحد دابا غيدخل السلعة demi-saison هو انا، شي حاجة جايب باقي غيشوفوا معنا الجديد وشي حاجة اللي غابه. شوفوا شوفوا. وباقي غيشوفوا معنا هذه هما اللي فيهم 3 pièces. شوفوا، وريها لهم في الصوره، شوفوا كي دايرة، شوفوا. غيشوفوها ب 199 درهم. تبارك الله عليك، غير بقاو معنا. ما بغيناش نحرقوا المراحل، كاين deux pièces. كندير لهم suspense. شفتوا هذا موديل بال capuche، الاولى كتجي غوب، هذه كتجي على style جليليبه، كتجي بال capuche. شوفوا معايا البنات كيفاش كتجي دايره. هذه ما فيهاش يمكن. فيها الفتيحات. فيها الفتيحات، شحال؟ جوج نيت، جوج فتيحات. وفيها حتى جيوبه. واعرة واعرة واعره، هذه واعره، هذه خطيره. باش غنقرب لكم ال tissu ديالها كيفاش داير. عرفتي كيفاش دايرة؟ داير بحال الكروشي، داير بحال الخيط مخدوم بالكروشي. خطيرة خطيرة خطيره. وهنايا البنات هانتوما كتجي مجموعه. شوفوا اللون كي داير، هذا ال nude، دوك الالوان الترابيه. وال capuche القبيب. شوفوا معايا، شوفوا اللوينات اللي جاب لكم فيها خويا حماده. وريتكم هذاك ال nude، كاين فيها هاد بحال ال rose تقريبا pâle، وفيها ال rose bonbon، فيها حتى ال noir. ها انتم، خطيرة خطيره، وما كرهتكمش تجيو البنات، surtout المحل ديال خويا حمد راه ما كيسدو حتى نهار، ما عندهمش jour de repos، يعني الوقت اللي جيتي غادي تلقايه. وكاينه دابا العطله، هذه فرصة ومناسبه. les tailles اللي فيها خويا حمادة بدا هذه؟ فيها من ال medium حتى ال double XL، تلبس هي من السمول. من السمول. والثمن شحال تبقى؟ 149 درهم. تبارك الله عليك، 149 درهم. سارعوا البنات. شوفوا معايا هذاك الموديل، قلت لكم بحال الكروشي، هذا بحال ديك تقريبا الثوب ديال ديك la robe اللي شفنا في الاول فيها ال fourrure، كيجي rayé. بحال الصوف. تقريبا. حتى هو كيف ما كيبان لكم ليديدات مجموعين، حتى هو فيه الجويبات، وحتى هو فيه جوج فتيحات من الجنب، حتى هو خطير وبال capuche. شوفوا معايا غنبعد، شوفوا معايا هاد la couleur، عندنا هاد le beige هذا sable خفيف، عندنا le jaune moutarde بارد، وعندنا هاد le mauve. ثلاثة الوان. les tailles؟ فيها من ال medium حتى ال double XL. وللاشاره، البيج اللي كنهز في الاول راه غير medium، يعني راه كتلبس البنات. والثمن؟ 149 درهم. قلت لك كلشي ناقص فيه 50. تبارك الله. حنا باقيين البنات ان شاء الله مكملين في الجديد، غير قبل بغيت نوريكم واحد الهميزه، شوفوا معايا. ياك هميزات؟ هميزات. voilà، حنا غنفرقوهم لكم في la vidéo. تبارك الله عليك. الهميزات في الطوال، في ال trois pièces، في ال deux pièces، يعني في كل شيء، ما خليت حتى شي واحد. يعني كيلبس trois pièces كاينه الهميزه ديالو، وكاين الجديد ديالو. في الطوال كاينه الهميزه ديالو وكاين الجديد ديالو. trois pièces كاين الهميزه. والجديد. معايا هذا الموديل هذا كنت وريتو لكم فيديو سابق، كيجي فيه هاد la dentelle من هنا، كيجي rayé. هذا ياك مبرة؟ مبرة. مبرة. ومبرة مقطنه من الداخل. voilà، كتجي montonnée. وسادات اللي غتاخذها هذا العام وغتخبي العام الجاي. voilà، حيت غدوز بواحد الثمن واعر. شوفوا البنات كيفاش كتجي دايرة هذه، بالنسبة للسيدات اللي ما كيبغوش الفريفرات. شفتوا كتجي simple rayée، فيها لوينات واعرين. ها انتم، فيها ال saumon، فيها ال vert eau، فيها البنات ال gris، فيها ال blanc cassé تقريبا beige، voilà beige مغلوقه. في جوج. ها انتم، كاين هاد ال gris مفتوح بالموف مفتوح، وهاد ال gris مغلوق شوية بالموف مغلوق. les tailles اللي فيها خويا حماده؟ فيها من medium حتى ال double XL. حتى ال double. كتبدا من large، ولكن large كتلبس large و medium. حيت كتجي مجموعة شويه. تبارك الله عليك. والثمن ديالها؟ 119 درهم فقط. تخيلوا معايا، 119 درهم باش غدوز في هاد la vidéo هادي. شوفوا معايا، حنا باقيين في الهميزات. باقيين في الهميزات. كاين هاد le modèle. الهميزات شوية من الجديد. حيت واحد الجديد الثاني خطير في هاد الكسيوه واعر. شوفوا معايا هاد le modèle، كيجي في هاد ال vert canard. هادي مبره رق من اللي وريناكم. كتجي بهاد الطريزه من هنا، الصديفات ال plissé دائما، كتجي simple من التحت ما فيهاش الفريفرات، والطريزه هنا ومقبوطه. وغير الاشاره، داك الثوب داير بحال ال cuir، ملي كتشوفيه من البعد فيه دوك هذا كيبان voilà بحال ال cuir. من الداخل. ها انتم راه montonnée البنات، ها انتم شوفوا ما شاء الله، غير ورق من هذا. يعني على حساب le choix ديال كل سيده. اللوان اللي فيه ال vert canard، le beige ديالو، هاد la couleur mortadelle، عندنا فيه الاخضر الملكي، عندنا فيه le mauve، عندنا فيه ال marron ديالو، وعندنا فيه البوردو. بالنسبة للقياسات اللي فيه؟ من ال medium حتى ال double XL. هذا بلي كيلبس من ال medium حتى ال double XL، حيت هاد البوردو البنات راه XL. والثمن؟ 119 درهم. ها انتم شفتوا شو شحال عريضه. وللاشاره، هذا كله plissé. كله plissé. تبارك الله عليك، حتى هي 119 درهم فقط. فين غنمشيو؟ غنمشيو للجديد. الجديد فينا هو؟ كاين جوج ديال الجديد. هذاك ناري شحال خطيرة هادي، ما يمكنش، هادي ما يمكنش. شتي السيدات اللي ما كيبغوش مثلا في النفاس ديالهم les 3 pièces، كتقول لك بغيت كسيوه، عرفتي هادي غادي تلبسيها في la clinique، يا غتحماقي عليها انت واللي جا عندك. هادي حتى بغيتي تديها cadeau. فن فن. شوفوا الثوب كيدوي، شي الثوب كيدوي. بالنسبة للمرضع، شوفوا معايا بالصديفات ديالها، هاد les petits pompons كاينين هنا، كاينين هنا، كاينين هنا. وشوفوا معايا le détail ديال التحت، هانتوما كتجيب هاد الفريفرات هادو. شوفوا شوفوا ما شاء الله، شوفوا الثوب، شوفوا الثوب كي داير. هانتوما غنطلقوا، واعر كيحمر. حصرية عندنا بوحدنا. تبارك الله عليك، كيقلب على الحصري، شي حاجة اللي ما مجلخاش كيف ما تنقولوا. وال top البنات، وجميع الاذواق. كنذكر مرة اخرى اللوينات، شفنا ال saumon، فيها ال rose الا عندك بنوته، وشوفوا معايا ال ciel الا عندك وليد، وال ciel مازال تاني بحال un vert eau. ها انتم البنات شوف، يعني عندك le choix ما شاء الله، كتحمق كتحمق كتحمق. بالنسبة للقياسات؟ فيها من ال medium حتى ال double XL. كتلبس هادي حيت coton كتيرة شويه، ياك؟ الثمن ديالها؟ 149 درهم. تبارك الله عليك. شو دابا هاد الفن هذا غتاخذوه ب 3000 ريال. اختي منى. رائع. كان كيتباع 299 درهم في les magasins. وما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. la marque شي حاجة خطيرة خطيرة، والثوب واعر. عرفتي الثوب demi-saison حتى للصيف هذا تلبسو ياك. ما عندهم فين يحيروا، غتجي هنا بغات البرد كنعطيوها البرد، بغات demi-saison كنعطيوها demi-saison، بغات الصيف كنعطيوها حتى تبارك الله عليك. وكنشكر خويا حمادة انه وفر لكم هاد الموديلات في العطلة، باش السيدة ملي غادي تجي ان شاء الله غيجيو من مراكش، من قنيطره، من الرباط ان شاء الله تعالى، من فاس، من مكناس، يعني الزبونات اللي كاين عند خويا حمادة في جميع مدن المغرب حاولوا تجيو ضروري ديروا نهير في قيصرية بانوراما رقم المحل 9، راه ما كيسدو حتى نهار. كتدخل Google Maps حمادة البيجامه في Google Maps ولا Waze كطلع. تبارك الله عليك. نبقاو دائما في الستيلات الفنين. شوفوا معايا ثاني هذا le modèle، هذا حتى هو دائما بالصديفات la dentelle من هنا. شوفوا ال plissé منين، وعرفتي الثوب، عرفتي منين غتقيسوا الثوب. والله العظيم البنات الا ما كان exagérer ش والله. شوفوا كيفاش كتجي دايرة. شوفوا نوريكم من هنا. شوفوا شوفوا شوفوا، عرفتي الثوب واعر. اللي لقاتها في شي بلاصة تصورها وتجيبها تاخذ جوج صافي. عاود قولها لهم، اللي لقاتها في شي بلاصة، في شي بلاصة تصورها ياك، تصور مع المحل تجيبها تاخذ جوج فاصل. تبارك الله على خويا حمادة واثق من راسو. شوفوا معايا البنات، شوف الجويبات رائعة، وهاد ال plissé حمقني، ديك la touche ديال الدونتيل خفيفة، واللوينات دائما دوك les couleurs pastel، اللوينات خفاف، شويبي ال rose و موف بارد، موف بارد. ها انتم موف بارد تقريبا، ها انتم هذا ما بين الشيبي وال vert eau. عندك الحق، يعني ثلاثة ديال اللوينات، موديل انيق جدا. les tailles اللي فيه فيها من ال médium حتى لل double XL. والثمن 149 درهم. ما شاء الله. واو البنات هذا كي داير والله ما شفتو. شوفوا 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 هذا le modèle هذا كيفاش كيجي. emballage emballage ديال هذا، emballage ديال هذه. شوفوا معايا البنات هذا خطير، هذا فيه la dentelle. ها انتم فيه من هنا la dentelle، من هنا الصديفات، الثوب راه كيبان لكم 100% coton. شوفوا معايا لي ديدات كيفاش كيجيو دايرين، simple ديال ال simple والطول والعرض، يعني اللي ما بغاتش فيه الفريفرات كاين، وطويلة فيها الجياب. شوف فيها والله الا فيها الجياب، ما شفتهمش. ها انتم شفتوا فيها الجيبات، فيها غير هاد الجهة. voilà اللي بغات ديها cadeau اختي منى الشاكي كتجي، ومزيان انك توريها ليا. شوفوا كيفاش كتجي ملبوسه، ها انتم البنات كيفاش كتجي ملبوسه. شوفوا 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 خطيرة في la page ملبوس. شوف في جميع الالوان ديالها. تبارك الله عليك. شوفوا هادي voilà هادي اللي فيها la dentelle. هادو كاملين اللي شفنا اختي منى، لا من هادي لا من هادي، كلهم هاد السلعة دابا اللي جبنا. voilà لابساها mannequin réel. voilà وتا كتجي بحال هكا، حتى الا بغات ديها شي وحده cadeau ولا شي حاجة، emballage تاعها كيجي زويون. تبارك الله عليك. راه حلينا هادشي باش يشوفوا الناس الالوان ويشوفوا. تبارك الله عليك. بالنسبة للوينات اللي فيها بحال الاخرى، فيها البنات هذا اللون هذا اللي داير بحال ال mauve bleu، فيها هذا بحال ال ciel vert eau، وكاين هذا ال rose هذا ما شاء الله. دائما les tailles حتى هي من ونفس الثمن 149. تبارك الله عليك، 149 درهم دائما. شوفوا معايا ثاني هذا le modèle، غنسولك واش coton ولا coton 100% قطن. ها انتم البنات هذه غوب تلبسيها في الدار. اللي عجبني البنات انها خفيفة خفيفة. شوفوا demi-saison خطيرة. شوفوا لي ديدات مجموعين، ها انتم شوفوا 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 كيفاش كتجي دايرة. وما نساوش الطريزه اللي كتجي هنا، ها انتم شفتوا كتجي فيها الطريزه بحال هكا، كتجي كلها فيها بحال الخطيطات، بحال الخطيطات كاملة. ال plissé ديالو فيه الطريزه، يعني كلشي مطروز. تبارك الله عليك. بالنسبة للوينات اللي فيها le rose، le gris وال bordeaux، وخفيفة كنعاود نذكر. ما شاء الله عليك. les tailles فيها من ال médium حتى ال double XL. والثمن 149 درهم. دائما 149 درهم. فين نمشيو؟ اللي بغيتي نبقاو هنا ولا نمشيو في الهميزات؟ نمشيو للهميزات. شوفوا معايا هاد الهميزه هادي، ها نتوما هادي حتى هي كسيوه كيف ما كيبان لكم. هادي مبره، مبره مقطنه من الداخل، مقطنه من الداخل. شفتوا يعني اللي بغيتي قطن خفيف كاين، بغيتي مبره غليظة، بغيتي مبره رقيقه. هادي اللي عجباتني كتجي garnie كيف ما كيبان لكم بالمنمر. اللي كتحماق على المنمر غادي يعجبها، حيت كيجي غير من هنا وفي ليديدات، ومن الفوق كيجي simple مطروز. المبره البنات الغي ها نتوما، وراه فيها ثلاثة ديال اللوينات، والكميمات كيجيو bouffantes، يعني كيجيو منفوخين وبلاستيك. من التحت كتجي simple، ما كتجيش فيها الفريفرات. فيها البنات ال noir خطير، فيها البنات le jaune moutarde، وفيها le gris، وحتى المنمر في le gris. لا لاحظتوا les tailles اللي فيها خويا حمادة، اللي فيها من ال médium حتى ال double XL. الثمن ديال الهميزه 99 درهم. ما شاء الله 99 درهم. شتي كنقول لكم ما تزابيوش، ما تفلتوا حتى. شوفوا معايا ثاني هذا le modèle، هذا من الموديلات الجديدة، هذا grande taille قال لي خويا حمادة. فيه ال double 3 4. وهذه راه ال double، هذا ال double وعريض. شوفوا قداش ال double البنات، شوفوا قداش ال double. شوف. شو ال trois غندير لكم بحال هكا باش يبان لكم. شفتوا ال trois قداش؟ 3 XL ومازال فيها ال quatre. هذه للاشارة البنات، هذه تبقاو تلبسوها دابا حتى شهر 6. علاش البنات؟ حيت مبره خفيفه، ماشي molletonnée. ها نتوما البنات شوفوا، شفتوا مبره خفيفه، كتجيب les boutons، كتجيب هاد les pompons هنا دايزين. ها نتوما نتمنى يكون باين لكم. دائما لاستيك. عجبتني هاد البلاصة البنات ديال الدرعين، يعني ما دايرينهاش مزيره، يعني تلبسها السيدة مرتاحه. وفيها الجويبات البنات، شوفوا شوفوا البنات، فيها الجويبات و simple. شحال فيه من اللون؟ عامره. جوج اللوينات. ها انتم، خطيرة خطيرة خطيره. شوف، فيها ال ciel وفيها بحال ال rose تقريبا مغتدل. قلنا فيها من double XL حتى ل 4 XL. شحال الثمن؟ 149 درهم. تخيلوا معايا، يعني ال grande taille normalement ديما كتكون زايدة في الثمن، خويا حمادة دارها لكم بنفس الثمن ديال petite taille. هذا الفيديو قلت لك شي عاونا ناقص 50%. ما شاء الله، اثمنه العواش، يعني مول الفرصة ديال العطلة باش تجيو تقداو باقل ثمن وتاخذوا الجوده، ما كتاخذوش اي حاجه. شوفوا ثاني هذا le modèle شحال واعر، هذا مبره حتى هي، داك le style اللي كيجي خفيف ما مقطناش، يعني تلبسها كي قلت لكم من دابا حتى لشهر 6، دايرة بحال الغوب. شوفوا معايا كيفاش كتجي دايرة البنات، بلاستيك. في العيد. واعره. دايرة كتبان بحال شي قفيط. تمام، بحال شي كسوه كسوه كسوه. واعره. شوفوا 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 كيفاش كتجي دايرة التفاصيل ديالها. ونفس القضية كاينه هنايا، ها انتم شوفوا الطريزه كتجي كلها مطروزه من التحت. انا غنطلقها باش يبان لكم الثوب. شوفوا شحال واعرة البنات، واعره، دايرة بحال délavé، دايرة بحال داك ال jean délavé، دايرة مبره. جوج الالوان، جوج اللوينات، ها انتم، فيها الشويبي وفيها البوردو. ديروا capture d'écran اللون اللي بغيتو بالنسبة للناس اللي بعاد ولا ما يقدروش يديبلاساو. وبالنسبة les tailles؟ من ال médium حتى ال double XL. والثمن ديال هاد الزاز؟ 149 درهم. دابا جينا للفقرة ديال ال promo، promo خطيره. بشحال غادي يدوز هاد البرومو؟ 99 درهم. تخيلوا معايا، 99 درهم وما تاخذوش اي حاجه، غتاخذوا الفن ديال الفن. ركزوا معايا مزيان البنات، شوفوا معايا le modèle كيفاش داير، شوفوا le modèle كيفاش داير، كيحمق. هذه اللي هنايا البنات راه طريزه، كيبان لكم هنايا. بالنسبة للثوب قطن. صوفا. قطن صوفا. قطن صوفا، voilà. شوفوا كيفاش كيجي داير، شوفوا، يعني دخلات البيجامه ديال demi-saison. خويا حمد جاب لكم ال top ديالها، الاناقه، و99 درهم. بزاف ديال ال top. ياك؟ يعني بزاف. mais جايبين اليوم الصوت، ما جايبينش ليهم واحد ولا جوج. تبارك الله عليك، تبارك الله بزاف. عليك. عرفتي السروال ديالها كيبان ليا من هنايا خطير. اشنو هي la matière؟ حتى هي نفس القضيه؟ حتى هي قطن. قطن. هادي coton، بلاتي، هادي coton. الفوقاني قطن مصوف، هذا قطن 100%. قطن مصوف راه ماشي قطن مصوف من الداخل. لا، بحال الخيط، دير بحال داك قطن الخيط صوفا. الرقيق. يعني راه demi-saison. تبارك الله عليك. هانتوما بجوج فتيحات، كيجي بجوج فتيحات في الجنب، و le pantalon ديالو كيجي بحال هكا، شوفوا معايا، فيها الدوائر بحال هكا، خطير، وكيجي مقبوط من التحت. الاستيك. وكيتيرا. وفيه voilà. جيوبه. تبارك الله عليك، هذا خطير، هذا بحال شي لبسه رويميه. ديال بحال شي لبسه رويميه. وتخيلوا معايا انه غير ب 99 درهم فقط. واش فيه اللوينات اخويا حماده؟ اللوينات والزواق. Les motifs في السروال مبدلين. ها انتم، الاول كان فيه بحال الدوائر. ها انتم، ال gris مغلوق، gris مفتوح، اما مطروز بالابيض اما مطروز بال noir. هذا البنات فيه بحال العريشات، وهذا كيف ما كيبان لكم بحال الجاكا. انا معاك، هذا شفناه. لا، شفناه. هذا. هذا خطير حتى هو. شوفوا معايا، يعني غير السروال اللي كيجي مبدل. شوفي انت الزواقه اللي بغيتي. المهم كاين بزاف. كاين الزواقات بزاف، ولكن الفوق نفسه. وتا هو كيتبدل، فيه ال gris، فيه درجات. تبارك الله، يعني gris مغلوق، gris مفتوح. الثمن ديالو قلنا 99 درهم فقط. فيها من ال medium حتى لل double. حتى ال double هادي. حتى ال double. تبارك الله عليك، حتى ال double XL. ال double راه ما كتلبسش ال double حيت فصلتها شويه. حيت هي كتلبس مجموعه. تبارك الله عليك. وبالنسبة لصحابات السمور كيلبسوا ال medium ديال الرجال. تبارك الله عليك. voilà، ندوزو لهاد le modèle هذا militaire، قطن ياك؟ قطن. واعر واعر البنات. شوف شوفوا شو ما يجيبش لكم اي حاجه. شوفوا معايا اللي كتعشق ال militaire، ها نتوما بالتاج كيف ما كيبان لكم هكا، كيجي بال glitter، ال col كيجي داير فنه وكتجي طايحه. عرفتي الثوب البنات، الثوب خلاه خويا حام. انا ما تعذرونيش فيه، انا ما تعذرونيش فيه. السروال ديالها. علاش كنقول لهم جيو قيسوا الثوب؟ تماما، حيت ملي الناس اللي كوموندي ولا بغيتهم يقيسوا الثوب. ما شاء الله. بالنسبة لهذه اللي تصورها راه كتجي واعرة في اللبسه ديالها. la page انستغرام غتبان لكم على الشاشه، كيحط فيها هاد les pyjamas كاملين ملبوسين، لابساهم، ماشي mannequin مونيكا، mannequin réel ديال بصح. تحية لاختي ياسمين. شوفوا معايا البنات، كتجي بالتاج، الجويبات، و le pantalon كيجي simple مطلوق حتى لتحت. هذا كيجي 100% coton. voilà، بالنسبة للوينات، واش فيها هاد ال militaire لوينات؟ يلا ال militaire في اللوان. شوف، كاين هاد la couleur هادي ترابيه، و le pantalon في ال noir. وكاينه هاد la couleur هادي و le pantalon في le vert، والاولى البونطالون في ال marron. ثلاثة الالوان. ثلاثة الألوان. les tailles؟ من ال médium حتى ال double XL. الثمن؟ 99 درهم. تبارك الله عليك. واش كتسمعوا الاثمنه البنات؟ الاناقة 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 الاناقه. بشعار ناقص 100. تبارك الله عليك، 50%. شوفوا معايا ثاني هاد le modèle. شي من جبتو اختي منى؟ من؟ بالنسبة للناس اللي كيبغوا شي حاجة مستورة، كيبغوا ياخذوا شي حاجة. voilà، يعني ما تكونش طويلة ولكن ما تكونش قافزه. تبارك الله عليك. شوفوا، غنوريكم بدا la matière هذه، داك القطن اللي كيقول لكم خويا حمادة بحال الخيط. شوفوا معايا هنا دورة طريزات بهاد la couleur saumon. ال rappel ديال السروال كتجيب ال plissé من الفوق، و le pantalon كيجي بحال هكا بجويبات، 100% قطن. قطن. ها انتم هادو البنات راه ماشي الاثمنه ديالهم، غير بين قوسين هادي promo promo بمناسبة العواشر. بالنسبة للوينات كتجي الطريزه في اللون ديال السروال. السروال. تبارك الله عليك. يعني الفوق دائما بيض، كتجي بحال هكا، نوريكم، يعني الطريزه بحال هكا في الزرق، السروال زرق. طريزه مثلا في le rouge، السروال في le rouge. هذه العكس، هذه noir، شوفوا معايا، ومطروزه بالصفر والسروال بالصفر. وهذه بحال gris وسروالها gris noir وهي مطروزه ب le gris. فيها les tailles خويا حمادة؟ فيها les tailles. مناش؟ كاين ال rose عاوتاني. مازال، ما شاء الله. شوف ال rose ديالها. وفيها كاينه البيض. هذه هذه شفناها. هادو هما اللوان ما شاء الله. les tailles؟ من ال médium حتى ال double XL. ودائماً؟ 99 درهم. ما شاء الله عليك، 99 درهم. البيجامه ديال 150 و 179 حتى ل 200 درهم، اليوم برومو 99. دايرين برومو اختي، دايرينو في الفريع ماشي تبارك الله البيجامه عليك. دايرها حنا، جايبين بيجامه اللي والله ما كذبتي، تبارك الله عليك. يعني هادشي كامل اللي غتشوفوا ان شاء الله ب 99 درهم. المومو ديال السلعه ديال les magasins ديال 200 درهم، 249 ديال شي حاجه. شي هاد الفيديو هو ديال التنقيط صراحه. هاد الفيديو بغيتكم تعطيوني شحال من 10 كيستاهل خويا حماده. انا من ناحيتي شحال؟ بغيت ل 20. بغيت ل 20. انا من ناحيتي كنعطي 20 ل 20. دابا صافي راه فت راه غادي. والله ماشي حيت البنات كنصور عنده، انا كنقيس السلعة وكنشوفها. دابا انت top. شحال دي ليهم انت؟ شحال؟ انا قلت لك 20 ل 20. 20 ل 20. حيت انا جيت وقست الثوب وحاضره. انا هو دابا انا بغيتو من الناس اللي غير كيشوفوا شحال يعطيونا. دابا هذا هو التلميذ المجتهد عندك في القسم. ياك؟ تبارك الله عليك، 20 ل 20، تبارك الله عليك. البرومو البنات. اختي منى. ندير لهم شوية ديال القطن، شوية ديال المبرة. يلا تروح ما يبقى فيه الحال. voilà، قطن ومبره ان شاء الله في هاد la vidéo هادي، ودائما في البرومو. شوفوا معايا هاد الموديل، واو، ديك المبره الغيي. شوفوا معايا هادو البنات راه طريزات كيف ما كيبان لكم، col rond très très simple. شوفوا البنات لي ديدات كيفاش كتجي دايرة، وحتى اللون واعر، هذا bleu nuit وكتيره. هذا هو l'avantage اللي كاينه في المبره. دابا هذيك اش من taille خويا حماده؟ دابا غتكون double XL. double XL، double تلبس ال trois وتلبسيها مرتاحه، حيت هاد المبره هادي كتيره وما كتشنقك ما حتى شي حاجه. بالنسبة le pantalon ديالها كيجي moucheté، كيجي بحال مرشوش كامل وكيجي مقبوط من التحت. هانتوما البنات بالجويبات. والاستيك حتى هو. شفتوا؟ هذا. يعني دابا هادي double راه يعني ملي تلبس trois مرتاحه. بالنسبة للناس اللي كيلبسوا ال serré ماشي مشكل نقاط تجي. اغلبية دابا البيجامات في الدار كتلبس، ماشي مشكلة تلبسيها serré، دنيا هانيه. ملي بالعكس. كتيري الزواقه كتبقى الزواقه هي هي. voilà، هاد النقطة ردوا مع البال، حيت ديما كيركز على خويا حمادة، حيت كاين بعض البيجامات الزواقه ديالهم كتخربق. بالنسبة لهاد le modèle شفنا فيه ال bleu nuit، كاين فيها البنات le noir، و le pantalon كيفاش داير في ال gris. voilà، باقي شي لون اخر؟ جوج اللوينات. les tailles قلنا حتى ال double، ال double تلبس 3، والثمن؟ اليوم حتى ال double، الثمن 99. 99 درهم. هاد الجودة هادي وهاد ال design دائما في برومو. دائما. دائما في برومو. هذا بالي jogging. Jogging. شوفوا معايا، ها نتوما مبرة رقيقه بجويبات، بلاستيك من تحت، la bande، ال capuche، ياك ال capuche؟ فيها ال capuche، voilà، فيها ال capuche ديالها. شا البنات، هذه دابا تقدروا تلبسوها في الدار، كاين السيدات اللي غتخرج بها. هذه كتجي over. Oversize، كتجي عريضه. السروال ديالها حتى هو simple وكيجي مقبوط من التحت بلاستيك. شوف، هذا هو l'avantage ديال المبره، علاش كتعجبني انايا، هي والقطن كيتيراو ولكن المبره اكثر. بالنسبة للوينات اللي فيها؟ اللوينات كاين البيج. هانتوما كاين le gris اللي شفتو معايا، كاين le jaune moutarde، كاين le beige، وكاين ال bleu nuit، وكاين ال kaki، وكاين ال rose. لا، هذا ماشي هو. لا، هذا هو نيت. هو غير في هو الزواقه ديالو مختلفه. هادو simples كاملين، هذا فيه بحال الزيكزاك. شوفوا البنات، les tailles قلنا فيها مناش؟ من ال médium حتى ال double XL. ال double تلبس trois، هذه بان ليا تلبسها حيت ما فيهاش الزواقه، simple وكثيره. الثمن ديالها؟ 99 درهم. ديما في 99. jogging ب 99 درهم. واو على موديل. شوفوا انا من عشاق هذا الموديل، في اخباركم، لانه كيجي trois quarts طويل ماشي قصير، كيجي double poche. ها انتم يعني الجيب مدوبل كيف ما كيبان لكم غايي. هذا بحال داك style marin. وبالنسبة لل col، col bateau، شفتوا كيفاش كيجي داير؟ خطير خطير خطير. قلت لك الفيسا الفيسا. انتم شوف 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 شحال خطيره، 100% coton. السروال ديالو. واو واو البنات واو. شوف شوف شوف، صراحة خويا حمادة ما خلاش ليا فين ندوي. زوين هاد الاولى اختي، شي مدوبل. لهنا مدوبل. ديري ليه ال doublure باش ما يبينش. شفتوا؟ الا لاحظتي بحال الشورت، دير ليه بحال واحد الشورت. هو راه ما كيبانش. voilà. غير باش هنا. شفتوا البنات؟ هذا خطير هذا خويا. هذه راه البيسه روميه. البيسه رومية بديك الثنيه، ها انتم اللي كتكون من التحت. هذا يمكن ما فيهش اللون. لا. داكشي علاش، حيت اللون ديال ال marin معروف تيكون لون واحد. قول لي فيه les tailles كبار؟ فيها les tailles من ال médium حتى ال double X. هذه اش من taille هذه؟ هذه j'espère تكون هذه غير شحال؟ M. لا لا، ما يمكنش البنات، كيلبس هذا تلبسو حتى 3 XL، حيت هذه اللي كتشوفوا معايا صحابها يقول لي XL، تخيلوا معايا هذه M، حيت السروال le lin. بصح شوفوا معايا كي راه كتلبس. هذه راه غير ال M البنات، وهي فاتل حتى ال double XL، لون واحد. والثمن؟ الثمن اختي منى شكرتيها بزاف، شحال داير لها؟ 249. لا لا، العكس، انا كنشكر حيت كتعجبني الحاجه، ماشي باش تغليها. 199. لا لا، قل. نحيدو الواحد نخليو 99، يلا. تبارك الله عليك، هاد الفن 99. 99. شتي هذه همزه اللي ما خداتهاش. ضاعت ضاعت. ضاعت والله. شوف خطيرة خطيره، coup de cœur coup de cœur. شوفوا معايا عشاق les monicos، عندنا هنا Tom et Jerry. هانتوما مبره، دائما كنهضر على المبره، والمبره les simples، شفتوا؟ ماشي les simples، خفيفة زعما، بغيت نقول لكم ما غليظاش. هانتوما كيفاش كتجي دايره، حتى هي style jogging. والطبعه راه ما تحيد ما والو. تبارك الله عليك. شوفوا معايا كتجي bien sûr ال pantalon يمكن في اللون ديال الكتبه، ياك؟ بحال دابا هنا الكتبة كيف ما كيبان لكم بال saumon، ال pantalon كيجي بال saumon حتى هو مبره. تكون شي كتبه في شي لون اخر. ما كيهمش. كتجي. حيت الابيض كيجي مع كلشي صراحه. كيجي مقبوط من التحت بلاستيك بالجويبات وكيتيرا. هذه ما شاء الله تكون double، تلبسها ال trois وهي مرتاحة لانها كتيرا. بالنسبة للوان فيها ال saumon بالنسبة للسروال، هذه بالنسبة للسروال كيجي bleu marine، وهنايا في ال gris، يعني ثلاثة اللوينات، كيتبدل غير السروال. Les tailles؟ من ال médium حتى ال double XL. الثمن ديالها؟ 99 درهم. تبارك الله عليك، 99. باقيين هميزات. باقي الهميزات. هذه دابا راه طويوله، هذه راه طويوله. شوفوا معايا، شوفوا كيفاش كتجي دايرة. هادو راه طريزات اللي كيجيو هنا plissées. كنهضروا على القطن، ياك؟ هذه coton. قطن. coton البنات. شوفوا شوفوا كيفاش كتجي طايحه. voilà، و le pantalon ديالها كيجي فيه واحد الوريدات خفيفين، وحتى هو 100% coton، راه كيبان لكم من هنايا فيه الجويبات. وكيتيرا. voilà، اش كنقول لكم، القطن كيتيرا، هو المبره كتيرا اكثر منه، ولكن حتى هو كيتيرا. اللوينات اللي فيها شفنا الشويبي. وفي هاد اللون نحليهم هاد بحال ال saumon. هادي double دابا من الدجاج باش يشوفوا راه. مزيان، مرة نبداو نحلوا لهم les tailles الكبار. voilà، ها انتم هذه دابا ال double، انا غنبعد باش تبان لكم. شفتوا؟ كتجي طويوله. شوفوا خويا حمد راه طويل، يعني انت مثلا ملي غتلبسيها غتجيك طول من هكا مازال. والسروال كيجي على هذا الشكل، شفتوا؟ هي دابا double XL. واحد الثوب اختي منى راه لا فن، قطن. نقيط. هذا راه تلبسيه حتى في الصيف، ماشي حتى للصيف، الصيف كامل هذا غدوزي به الصيف كامل، هذا demi-saison والصيف. بالنسبة للقياسات قلنا حتى ال double XL، والثمن؟ 99. ديما 99 درهم. شا البنات، ماشي موديل، ماشي جوج، ماشي ثلاثه، وماشي اي حاجه، موديلات معزولين صراحة والثمن واعر. شي البرومو، الا قال البرومو راه دار لكم برومو. برومو سلعه نقية ماشي فن صراحه. الحمد لله دابا وصلنا لواحد les clients اللي عندنا الحمد لله اللي عشاق ولباس، يعني تبارك الله عليك. كيشوف الحاجه. ما شاء الله عليك. واللي عجبني كترضي جميع الاذواق، اللي كتبغي حاجة مزوقه simple، كلشي كاين ما شاء الله. شوفوا ثاني هذا الموديل، كنهضروا دائما على المبره، كيجي فيها هاد les traces بحال ديال الرجيلات هكا ديال المشيشات، دائما ال plissé بالشويشات وليديدات بحال هكا كيجيو مجموعين. للاشارة هذه ماشي molletonnée، حتى هي كتجي مبره خفيفه. voilà. مبره demi-saison. voilà، والسروال ديالها كيجي بحال هكا منمر، راه كيجي فيه la bande من التحت والجويبات، شفتوا؟ جميع الاذواق، vraiment جميع الاذواق. اللوينات اللي في هذا le modèle اخويا حماده؟ لون واحد. لون واحد. ال rouge brique. فيها ال rouge brique فقط. les tailles؟ من ال médium حتى ال double XL. والثمن؟ 99 درهم. خصني مابقاش نسول على الثمن. 99 درهم دائما. دابا غنجيو للمبره مرايه. هذه لا عقلتو كنا دوزناها الفيديو السابق، كنا دوزنا فيها القصيرة والطويله. دابا عاوتاني قصيرة وطويله. قصيرة وطويله. تبارك الله عليك. petite taille وال grande taille. ما شاء الله عليك. شوفوا معايا كيفاش كتجي دايره، كيبان لكم من الضو بحال كتبارك. هادشي هنا البنات راه طريزه، هادشي راه طريزات. هانتوما شوفوا لي ديدات très très simple. دابا هادي اللي كتشوفوا راه القصيره، راه باقي مازال كاينه الطويله. والسروال ديالها كيجي بحال هكا مورد دائما، مبرة مرايه، يعني كيجي كتبارك. هادشي اختي منى اللي غتزابي في هذا الفيديو غطيح. Normalement ما بديناش اليوم بالهميزات. ها انتم لا موديلات واعرين، موديلات شي حاجة خطيرة خطيرة خطيره. بالنسبة لهذا le modèle قلنا فيه الطويل والقصير، هذا دابا هو القصير. باش سميتو غندوزو كلشي. Voilà. غندوزو كلشي. ها انتم البوردو، شفنا ال vert canard، هذا البوردو فيها البنات هذا ال saumon هذا بارد. فيها ال grande taille وفيها ال petite taille. Voilà، يعني ال grande taille تالاش الناس اللي بغاو يعرفوا؟ حتى ال 4 X. حتى ها انتم. دابا هذه. هذه ال trois هي مازال فيها حتى ال 4 XL. ها هي دابا هذه، ها هي 4 XL. وهاد la couleur هذه موديل اخر ياك؟ الموديل الثاني تبارك الله عليك. يعني كاين فيها تقريبا من ال M حتى ال 4 XL. حتى ال 4 XL. كتبدا من ال médium حتى ال double، كاين اللي كيبدا من ال XL حتى ال 4 XL. ولكن هما نفس الثمن. نفس الثمن. غير السيدة تختار واش بغات petite taille ولا grande taille ولا طويلة ولا قصيره. 99. 99. 99 درهم. قبل ما ندوز لكم الجديد ديال les 3 pièces، نوريكم القديم ديال les 3 pièces اللي دارهم لكم خويا حمادة، كلهم بثمن موحد 199 درهم. الناس راه واخدينهم، كانت لي ب 299، 349. كنا كندوزوهم، كنتي كتقول لي هذه بثمن، هذه بثمن، هذه بثمن. يعني دابا لا، دابا ثمن موحد. غتجي غتشتري اللي بغيتي، مرحبا بك ب 199 درهم. تبارك الله عليك. نبداو بالموديل الاول، هذا coton، حتى من ال peignoir كيجي coton باش ما نطولش عليكم. يعني غي الصدر ما كنديرش ليهم مكتوب واحد، شي حاجة اللي تبارك يعني الله عليك، كلشي. كلشي تبارك الله عليك. شوفوا اللي كتبغي ال simple غتاخذ هذا الموديل، هذا قطن، هذا البنات مبره. شوفوا اللوان. كان 329 درهم. تخيلوا معايا من 329 ل 199 درهم. شوفوا وماشي اي marque، راه كنهضروا على marque تريس. بحال دابا هذا الموديل هذا في ال noir، la marque تريس، خطيرين خطيرين. ها انتم شوفوا ال vert. قطن والسروال ديالها ال peignoir ديالها مبره. يعني الفوق قطن والسروال قطن وال peignoir اللي مبره. شوفوا معايا ثاني هاد la couleur هادي، وكيف ما قال لكم خويا حمده les matières مختلفين، كاين القطن، كاين المبره، كاين اللي كتجي simple، كاين اللي كتجي ب la dentelle. ها انتم هاد الصف كامل ان شاء الله تعالى غادي تلقاوه فقط 199 درهم. ها نوريهم. شوف هذه اللي شفنا ال gris ديالها، شوفوا معايا le jaune moutarde. ها انتم ها المبره ها القطن، مبره دائما. اللي عجبها شي موديل screen. شفتوا هذه مبره دائما، و les tailles فيهم يمكن حتى ال double. من ال médium حتى ال double. من ال médium حتى ال double. ها انتم شوفوا هذه كيفاش كتجي هذه المبره المحفره. شوفوا مع هذه البنات عافاكم حاولوا تقادوا la qualité d'image. كاين بعض السيدات كتكون عندهم la qualité d'image من التليفون ديالهم. مرة اخرى انا كنصور HD، full HD. حاولوا البنات، كاين ثلاثة نقيطات الفوق على اليمين، وركوا عليهم وديروا qualité avancée، طلعوا ل 700 ولا 1000 باش يبان لكم الصورة واضحه، حيت كاين السيدات ما كيعرفوش هاد القضيه، كيقولوا يا اختي منى الصورة floue. راه من عندكم البنات. شوفوا معايا هاد les modèles هادو اللي كنوريكم دائما كيدوزوا معنا كلهم 199 درهم. شوفي غير واش بغيتي مبره. شوفوا هذه كيفاش كتجي بسنيسله، peignoir بالسنيسله، كلهم 199 درهم. شفتوا و les tailles فيهم حتى ال double XL. ها انتم دابا راه غتجيو الناس اللي غيجيو للمحل، راه مكتوبة هنا هاد ال cintre كله ديال les 3 pièces. وهادو حتى هما. ها انتم هادو بحال sport شويه. Voilà حتى هادي فن. شوفوا شوفوا هادي كي دايرة قطن، هادي كلها قطن، هادي قطن matelassé. كلشي كلشي. اها شوفوا معايا هادي، شوفوا معايا هادي واعرة، هادي خطيرة هادي. شوفوا شوفوا كي دايرة، شوفوا والله تهميزات ما يمكنش هادو. شوفوا شوفوا هادي كي دايرة، شوفوا شوفوا كي دايرة، شوفوا ال peignoir ديالها كي داير. بغيت نوريكم حتى لتحت. شفتوا شوفوا ثاني هادي. اها كاين شي باقي. شوف موجود. شوفوا ما شاء الله كلشي غادي يدوز بثمن واحد البنات. شوفوا هذه ثاني sport 199 درهم، والالوان كاينين اللوينات، كاينين اللوينات البنات. دابا غادي نجيو للجديد ديال 3 pièces. بدا نشوفوا التصويره، شوفوا معايا كي دايرة. شوفوا هذه دابا واش كتبان لكم بيجامه؟ ها هي دابا المانكا لابسه مع les espadrilles. هذه خطيرة. شوفوا كيفاش كتجي دايرة. هادشي راه les ensembles ديال تركيا هادشي اخويا حماده. هذه سلعه ديال l'Espagne شي حاجه. واعره، حيت كنشوف هذوك les ensembles كيكونوا ديال تركيا كيتباعوا ب 300 درهم، 350. هذه في les magasins، في هاد la marque ديال la magasin كدير ب 199 درهم. تبارك الله عليك. عند خويا حمادة غتكتشفوا الثمن دابا. شوفوا معايا، بغيت نوريكم انها كتجي عريضة vraiment وطويوله. دابا هذه راه XL. وهي تلاش فيها؟ تلبسو بال XL. تبارك الله عليك. يعني باقي ديال هاد la marque وافين يعني les tailles exactes. والثوب قطن قطن البنات 100%. شوفوا معايا le pantalon ديالها حتى هو simple، يعني كيجي الفوقاني simple والسروال simple بالجويبات، والجيلي هو اللي فيه دوك les détails كاملين. شوف شوفوا شحال عريضه، شوفوا شحال عريضه. شوف الجيوب. شوف الا ما كتكش تشدوا لهم من هنا. شوف شفتوا العرض، شوفوا الجيلي شحال عريض. هاي دابا قلتيها ال XL، وهي مازال فيها حتى ال double XL. حتى ال double، وطويلة من اللور. ها انتم. قدام بالسريسله. تبارك الله عليك. شفتوا كبيرة خطيره. هذه فيها بالجيلي انا نوريك. يعني واخا كنجيبو الموديل راه كنجيبو اللي كيجيب لكم. ها انتم كيجي بحال هكا manches من التحت وهذاك. بالنسبة للوينات اللي متوفرين في هذاك اللي بالجيلي. ها هما هادو. هما هادو، يعني كاينه فيها ال vert eau وكاين فيها الموف وكاين فيها هاد ال rose. هذا ثلاثة ديال اللوينات، فيها حتى ال double XL. الثمن 199. تبارك الله عليك. حتى الا بغيتي دا cadeau. 199 درهم هاد l'ensemble هذا. شوفوا معايا، شوفوا نعاود نوريه لكم. المدام ديالك عندها عيد ميلاد ولا اختك ولا ماماك ولا شي حاجة راقية صراحه، يعني راقية راقية وزوينه بزاف وعلى قد الجيب. voilà، وتخرجي بها. كنعاود نذكر هادو البنات تقدروا تخرجوا بهم، راه ماشي ديال الدار، فنين. صاحبتك عندها cadeau، ماماك عندها cadeau، حتى انت. تبارك الله عليك. عندها عيد ميلاد. عندها عيد ميلاد. قال لك ماماك عندها cadeau. هذه ديال البنيتات ديال ديك النهار. تبارك الله عليك. voilà، بالنسبة الموديل الثاني فيهم قلنا هو اللي كيجي نصكم، انا غنوريه لكم. يعني le pantalon كيجي simple باش نشوفوا نيت الجيلي هو الاول. ها انتم بالكميمات. بديت به هو الاول. شوف شوف، واو les détails ديالو، شوف شحال زوين. راه كيجي فيه بحال التكراشه البنات. هنا بحال السير، شفتوا الثوب ديالو دائما كنهضروا على 100% coton. تلبسيه محلول تلبسيه مسدود كيف ما بغيتي. المحجبات غادي تبرعوا معنا في هاد la vidéo هادي. ال pull البنات كيجي كيف ما كيبان لكم، voilà في le blanc 100% coton. هذه عجبتني حتى la salle. سيدات اللي كيديروا la salle هذه غتحمقكم، حيت قطن ما كتجيش كي تنقولوا حنايا مشنقه و simple. شوفوا معايا le pantalon، تبارك الله عليك. حتى هي البنات فيها le vert eau، فيها حتى هي le mauve. ها انتم ندير لكم بحال هكا le mauve، le rose، voilà، وال vert eau اللي شفتوا معايا في الاول. شوفوا نتوما غير واش بغيتو بالجيلي ولا بغيتو بالكم. les tailles حتى ال double وكتلبس. الثمن حتى هي 199 درهم. دابا غنجيو لهذا le modèle دابا، هانتوما نوريه لكم بحال هكا كيفاش كيجي داير. هذا فيه واحد les détails في الجنيبات بانوا ليا في la photo. هذا peignoir. تبارك الله عليك. peignoir تقدر تلبسيه حتى مع السروال deux pièces، كيجي خطير. بحال deux pièces. هذه فيها جميع الاستعمالات، deux pièces ولا trois pièces. شوف بصح مرات تلبسيها deux pièces، مرات ديريها trois pièces. ها انتم هاد les boutons اللي كيجيو هنا، هادو هما اللي قلت لكم كيجيو في الجنيبات. شفتوا خطير خطير و très très simple. ومرة اخرى قطن 100% قطن. هادشي اللي كنوريكم. شوفوا معايا le pantalon كيفاش كيجي، يعني الفوقاني simple و le pantalon مزوق. فيه جيوبه. voilà، و le pull اللي كيجي لتحت ولا التيشيرت اللي كيجي لتحت simple في le blanc. واو البنات، شوف شوفوا البنات، خطيرة خطيرة البنات خطيره. هذه تقدروا تمشيو بها la salle، تقدروا تخرجوا بها، تقدروا السيدات اللي بغات تلبسها غير في الدار. بالنسبة للوينات اللي فيها le rose، le mauve، ديروا capture d'écran، وهذا ال vert eau هذا. les tailles خويا حماده؟ من ال médium حتى ال double XL. وكتلبس بانت ليا هذيك ال rose اللي شفناش من taille؟ هذه M. شفتوا هاي دابا غير ال M. هادو دابا اللي سميتو les tailles ديالهم exactes. ياك وافيين. تبارك الله عليك. الثمن هذه؟ 199. حتى هي 199 درهم البنات. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا deux pièces لا trois pièces، trois pièces. كتلبسيه deux pièces، بغيتي كتلبسيه trois pièces. لا كتلبسيه على ثلاثة المرات. كتلبسيه trois pièces، كتلبسيه deux pièces هكا و deux pièces هكا، كتلبسيه على ثلاثة ديال الطرق ما شاء الله. هذا البنات حنا غنجبدوه باش يبان لكم. في واحد الثوب قطن واعر. اجي قيسي اختي الثوب. ما شاء الله الثوب واعر البنات، خطير، خفيف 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 البنات وطيح. هذه la taille بلاتي نوريهم، تخيلوا معايا ديال L تلبسها ال XL، L تلبسها ال XL. هذا كيجي بالجويبات راه كيبانوا لكم بالصديفات. مرة اخرى قادوا la qualité d'image من عندكم وشوفوا لي ديدات كيجيو بحال هكا مجموعين، والقطن البنات واعر. هذا بالنسبة le haut، تفاصيل شوفوا معايا كيفاش كيجي داير. شوفوا البنات، هذه كل سلعه ديال اسباني هذه ما شاء الله خطيره. les j'aime البنات، les j'aime وال partage، هنا vraiment محل كيستاهل وسلعه كتستاهل. شوفوا معايا. صديفات. بالنسبة le haut كيجي بحال un saumon بارد، دائما très très simple. وبالنسبة le pantalon ولا السروال حتى هو، شوفوا شوفوا البنات كيجي مطلوق وكيتيرا، هذا راه كيتيرا البنات. باش يشوفوا. voilà، بالنسبة للوينات هذا بحال واحد ال mauve aubergine، بحال اش كيفاش غادي نقول لكم، واحد grenat. grenat بارد غادي ال marron، ياك؟ تبارك الله عليك. ها انتم، هذا اللون الترابي ديالو خطير جدا، بيج ترابي فيه ال rose واو وال gris، يعني اربعة ديال اللوينات. ولباس، نعاود نذكر مرة اخرى، لباس وافي فيه les tailles من ال M حتى ال double XL. الثمن ديالو؟ قولي انت. 199 درهم. لا. شحال؟ 179 درهم. تشليتي عليا خويا حماد، 179 درهم البنات، ما شاء الله عليك. شوفوا معايا ثاني هذا، دابا هذا ما نقولش لكم ديال الخريج حيت انا كنعرف اش كنقول البنات. voilà، هادو كلهم تقدروا تخرجوا بهم. هذا الزاز في الدار اولا في la clinique ملي تولدي ان شاء الله بالسلامة تلبسيه، خطير، 3 pièces فن. voilà العريسات، voilà انا حيت قديمة ديما كنمشي غير مع les mamans والنفسات وداك الشيء، كنسى العريسات. شوفوا معايا البنات. يعني واخا ما تكونش على عروسه ولا نفسها. تهلا في راسها، غير حيت دابا ملي كتكون دابا المراة سبحان الله العظيم غادي تولد كتبدا تشري، كتبدا تشري وكتبغي كتقول لنا متى غيجيو عندي الناس تلبس شي حاجة confortable اللي غترضع بها. واللي زوين فيها انك تكون معاك تيكون عندها الخاطر، القطن خاصها ضروري تاخذ القطن. علاش كنوريكم هاد les modèles؟ شوفوا معايا، شوفوا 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 الثوب كيدير، شوفوا ها انتم، شوف رائع، la touche ديال la dentelle très simple، le pantalon كيجي البنات très simple وكيبان لكم confortable. شوف بجويبات، وعاد هنايا ال peignoir حتى هو très simple، 100% قطن بواحد la touche خفيفة ديال الدونتيل اللي كتجي دايرة من هنا وفي الجنيبات ديال ال peignoir، ما شاء الله. ها نتوما شوفوا البنات، شوفوا شوفوا ال peignoir كيدير وبالحزام bien sûr. اللون ما يمكنش البنات، اللون شحال واعر اللي هو هذا le mauve هذا. تاخدي هذا. تماما، شوفوا معايا، ها le rose البنوتات، ها ال bleu mauve الوليدات، وكاين le gris، ها انتم. ال gris شكون كيلبسو؟ اللي ما عارفاش اش عندها بنت ولا اللي بغات تخرج من هادشي ديال ال rose والازرق. تبارك الله عليك. بالنسبة للعريسه طلع لك. اللوينات كاملين واعرين صراحه. بالنسبة les tailles؟ les tailles فيها من ال medium حتى ال double XL. وكتلبس كتلبس وافيه. الثمن ديال هذا الفن؟ 199. تبارك الله عليك. دابا نمشيو ل deux pièces. deux pièces. ثاني الزاز، شوفوا معايا نوريكم بحال هكا في التصويره قبل. شوفوا معايا deux pièces كيفاش داير، هانتوما ملبوسه، وهذا الشيء كامل شوفوه في la page انستغرام، لابسه لكم mannequin réel. هانتوما شوفوا الشركه، تمشيو للشركة وما تلقاوش هذا الثمن. تبارك الله عليك. هذا message للنقاله، الشركة هذا الثمن ما غتلقاوش. واعر هذا message للنقاله، ضحكتيني. شوف اللي كتقول لي يا اختي منى بغيت خويا حمادة يجيب لي شي حاجة مستوره، انا كنبغي شي حاجة طويلة وانيقه. شوفي ما تدويش معايا دابا، ما عندكش عذر صافي ومبوكسه صراحه. ها انتم الفوق rayé، ها انتم قطن rayé، هنا قطن simple. شفتوا le détail كي داير؟ يعني غير داك الاختلاف في اللوينات. les boutons هادي تخرجي بها، هادو تا هما من les deux pièces اللي تقدري تخرجي بهم، كيجي لون واحد. و le pantalon كتجي فيها الزويويقه حتى هي رويميه ب les poches و100% قطن. وشوفوا الثوب كيفاش كيجي مطلق، ها انتم شوفوا، انا غنبعد باش يبان لكم اللوينات اللي فيها. واو، فيها le mauve بارد، فيها ال vert eau بارد، وفيها ال rose بارد. شوفوا شحال غزالين. بالنسبة للقياسات؟ فيها من ال medium حتى ال double XL. الثمن؟ هذه اللي شفنا راه L، les tailles ديالهم قلت لكم. وافيين. يعني اللي كيلبس شي taille ياخذ la taille ديالو في هاد الموديلات. تبارك الله عليك. والثمن ديالها حتى هي 179 ولا 199؟ 249. لا لا، ايوا دابا انا ولفتيني دابا الرخا. 149 درهم. يلا قولي لا هادي لا هادي. 149 درهم هاد deux pièces الخطيرة اللي ممكن تخرجوا بها. نبقاو دائما في ال deux pièces. شوفوا معايا ثاني هذا le modèle، كنهضروا على القطن ياك؟ القطن دائما. هادي حتى هي طويوله فيها الطول ما شاء الله. هانتوما شوفوا شوفوا، فيها واحد le détail، كتجي طويلة من اللور، قصيرة من القدام شويه، فيها les petits، فيها بحال اسبرو. مزيان ملي كتحيد ديك الميكا باش يلاه يبان. هانتوما شوفوا كيفاش كتجي دايره، كتجي طويلة من اللور بحال قافزه شوية من القدام. هانتوما هذه تي ممكن السيدات يخرجوا بها، بحال دابا تقدري تلبسيها مع سروالها، تقدري تلبسيها بوحدها مع un jean، كتجي خطيره. وشوفوا معايا le pantalon كي داير، شفتوا؟ شوفوا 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 كيفاش كتجي دايره. هانتوما فيه جيوبه، وهذا السروال ديالو قطن rayé. Voilà، هانتوما فيه بحال les carreaux، بحال واعرة واعرة واعره. اللوان انا عجبوني اللوان اخويا حمده اللي جبتي لهم، دوك اللوان دوك الخفاف، ماشي داكشي المشعشع. شوفوا معايا هانتوما le mauve pastel، le rose pastel، saumon pastel، très confortable. وكنركز دائما على النقطة ديال القطن. Les tailles تل double XL، وراه الباسين. والثمن؟ 149. 149 درهم دائما. واش البنات لاحظتوا الفن ولا ما لاحظتوش ولا غير كتفرجوا البنات؟ باغي 20. واش كتلاحظوا انا هادشي واعر ولا لا؟ انا والله الا دخت، والله البنات تدخت. شوف هادشي راه كنخبيه في الاول، انا بانوا لي غير الكسيوات وجليلبات، قلت هادشي اللي غيكون. بقى غادي معايا شوية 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 وال niveau كيطلع. واو البنات، شوفوا شوفوا شوفوا، هذه دايرة طريزه، كتبان لكم la coupe ديالها انها طويله، 100% coton، la même marque اللي قال لكم خويا حماده. داكشي رائع جدا. شوفوا معايا الكميمات، هذه كتجي بحال واحد ال vert eau، voilà، بحال القصيبي kaki. والسروال ديالها حتى هو كيجي simple ومطلق. انا غادي نبعد، شوفوا التفاصيل ديال الخياطه، الخياطة اللي دايزه في الفوق، دايزه حتى في السروال. ها انتم كتجي دايزه من الوسط وبالجويبات. وبالنسبة للسروال تبارك الله كيجي large. بالنسبة لي طويلة راه. فيه الطول وفيه حتى العرض. ها انتم. هذا تلبسيه مع شي تريك وشي لعيبه. لا، هذا راه تقدري تخرجي به. هذا تقدري تخرجي به حتى هو، داك style jogging. دابا السيدات اللي كيبغيو يخرجوا بهذا le style ولا اللي كيمشيو la salle، ما غتبقايش تمشي بنفس الطقم، كتبغي تبدلي. وهذه بالنسبة هذه هي الفرصة. بالنسبة للقطن، حتى القطن فيه les gammes، هذه la gamme ديالو طالعه. تبارك الله عليك. شوفوا معايا هذا ال style، خصني نقرب البنات باش يبان لكم. كيجي style zigzag كامل، ال col rond. ها انتم شوفوا، خطير هذا، كتجي ب la bande هنا لتحت وفي اليديدات. دائما كنهضروا على القطن، هذا style jogging. وبالنسبة le pantalon حتى هو، شوفوا كيفاش كيجي داير، ما شاء الله، وافي les tailles. شحال la taille هذه؟ هذه double XL. داكشي جبانت ليا عريضه، شفتوا عريضة البنات، راح دايرة large، دايرة large، ملي غتشوفوها مباشرة vraiment عريضه. و le pantalon كيجي مقبوط من التحت. La couleur واحد ال mauve pastel خطيرة جدا، وكتجي مستوره، كتجي البنات cache-bassin، راه ما كتجيش قصيره. غنعاود نبعد باش يبان لكم. ها نتوما، واخا هو كيبينها لكم، راه هو خويا حمادة طويل، كتجي cache-bassin. بالنسبة للوينات قلنا le mauve pâle. فيها جوج لوينات، هذه فيها هذا اللون وفيها هذا اللون. وفيها البنات ال vert eau، جوج اللوينات ياك؟ Les tailles؟ Les tailles من ال médium حتى ال double XL. والثمن ديالها؟ 149 درهم. دائما 149. ومن غير كاين حتى الساتان، غتشوفوه معنا بثمن raisonnable. ها انتم شوفوا، بغى يحمقني خويا حماده، بغى يحمقني خويا حمادة اليوم. ها انتم غنجيو دابا ال coton ديال les boutons، ديال الصديفات. شوف الثوب، شوفوا راه كيبان لكم خويا حمادة كيقاد فيه طايح. ها انتم. شي ال double قداش؟ شو ال double، انا غنبعد باش يبان لكم ال double، ما شاء الله. يعني اللي كتلبس ال double تاخذ ال double ولا كثار. بان لي هذا تلبس حتى ال trois هذه اخويا حماد. كتلبس over. تقدر تلبس حتى ال trois، واخا فيها les boutons تلبس ال trois. شوفوا شوفوا معايا le pantalon قداش. انتم تيري اخويا حماده، شفتوا هذه راه تلبس ال trois. بغيت نوريكم les détails اللي فيها. شوفوا الجيب كيدير، la bande ديزا في الجيب. شوفوا البنات من التحت كيفاش كيجي داير عريض. فيها جوج لوين. فيها ال vert eau وفيها، انا غنقرب لكم، le rose، ها هو. وشوفوا كيفاش كتجي، تنقول لكم راه طويلة وعريضه، طويلة وعريضه ما شاء الله. Les tailles قلنا حتى ال double، ولكن ال double تلبس 3. والثمن؟ 149 درهم. دائما كنهضروا على 149 درهم. هذا الموديل ديال les boutons من الفوق حتى لتحت. دابا هذا موديل ديال les boutons غير الفوق كاين. شوفوا معايا، شوف شو كيفاش كيجي داير. ها نتوما شوفوا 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 شوفوا، ليديدات مقبوطين. هذا rose مع البيض. وبالنسبة للبونطالون كيدير simple، voilà. يعني من الفوقاني كيجي مزوق. اغلبية les articles السروال كيجي simple. هذا ممكن تا هو تخرجي به، هذا من الموديلات اللي ممكن تخرجي به. ما عندكش تصويره؟ كاينه. كاينه، نوريها لهم. كاينه هاد التصويره وكاينه التصويره اخرى في la page. شوف. شوف هذا من الموديلات اللي كتقدري تلبسيهم. ها نتوما كيف ما لابسه هنا المانكا مع les espadrilles كيجيو خطيرين. شفتوا البنات اللوينات اللي فيهم؟ كاين ال rose، كاين الموف، باش كنبينوا الالوان باش تسكرينيو. تماما، جاي المحل كتسكرينيو، كتعزلي، كتجي من الدار عازله شنو. حيت خويا حمادة عنده السلعة هنا، عنده السلعة الفوق وحتى في ال dépôt، يعني بعض المرات ما كيقدرش في المحل يحط كلشي ولا يعلق كلشي. ملي كتوري ليه انت ال screen ديال هذا الموديل كيمشي يجبدوا لك قاصد. وحتى المحل بعض المرات ملي كيكون الزحام يعني ما كتلقايش كيفاش تشوف، كتوري الدري سكرينات اللي بغيتي كيجيب لك في البلاصة. تبارك الله عليك. بالنسبة les tailles؟ من ال médium حتى ال double XL. وافي. 149 درهم. تبارك الله عليك، 149 درهم دائما. معايا هذا le modèle بغيت نوريه لكم بعدا في la photo قبل ما يجبدوا خويا حمادة. ها انتم راه تا هو كيتلبس مع les espadrilles. هذا simple في simple، فيه واحد الزواقه اللي كتجي شاده هاد البليصه كاملة. ها انتم من هنايا حتى الكتيفات انا غنوريكم. شفتوا بحال style jacquard كتجي بحال هكا وفي الظهر. وشوفوا معايا السريويل، شوفوا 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 البنات، large، vraiment large وطيح. ها انتم يعني دابا جاي الربيع، الناس كيبغيو يخرجوا، مثلا السيدات كيبغيو يخرجوا هكا للغابه، تبغي مثلا تمشي تقضي غرض خفيف، تبغي تمشي la salle، هادو كي قلت لكم تقدروا تخرجوا بيهم. كاين la coupe واعره، يعني كتجي مستورة وما كتجيش البنات لاصقه. وبالنسبة للوينات، ديما اللوينات الواعرين، عندنا le mauve، عندنا le rose، وعندنا ال vert eau. les tailles؟ من ال médium حتى ال double X. من ال médium حتى ال double XL. دابا هذه اللي شفنا اش من taille، واخا كنطولوا شوية كي كنبغي نعطيكم les détails، surtout الناس اللي بعادين. هذه double. هذه double XL. شوفوا قداش باش تبان لكم. الثمن؟ 149. 149 درهم. البنات انا عارفه la vidéo جات طويله، ولكن راه ما كنصورش انا مع خويا حمادة دائما. المهم غير صبروا معايا، بغيت نوريكم دغيا هذا ال modèle sport. شوفوا معايا، نوريكم بعدا بحال هكا. شوفوا كيفاش كيجي البنات طويل، مكتوبة فيه تومي هيلفيغر. فيها البنات هاد la couleur هادي صفيفره. شوفوا شوفوا le pantalon، انا نحاول نزرب. شوف قطن. شوفوا معايا، يعني جوجينغ قطن وطويل وطويل وعريض oversize. فيه هاد le jaune هذا، فيه le gris. médium. هادي médium. médium. يعني هذا كيلبس les grandes tailles. هادي large. ها انتم، واو البنات واو، حلقة واعرة شي. normalement هادشي خصني نقسمو على ثلاثة الفيديوهات، ثلاثة الفيديوهات البنات، باش كل حاجة نعطيها حقها، mais المهم. اللون هذا. شوفوا معايا، voilà ترابي. كاين noir. فيها ال noir. كاين ال vert. فيها ال vert. وكاين هذا اللون هذا. والموف. كامل médium. تلاش؟ ال double XL. ولكن ال double تلبس 3 وال 4، حيت البنات ال médium ديالها اللي شفتو معايا في الاول عريضه. والثمن؟ 199 درهم. تبارك الله عليك، 199 درهم، جوغينغ خطير 100% coton. غنجيو دابا الفريكيسات. هذا كيجي قصير، تقدري تلبسي الفوقاني مع un jean، كيجي خطير oversize. وشوفوا معايا التحتاني، والتبراع في هذا la vidéo، التبراع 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 التبراع. شوفوا معايا. 100%. وكيجي مقبوض. بالنسبة للوينات اللي فيه؟ فيها لون واحد. غير هاد la couleur. médium حتى ال double XL. الثمن؟ ثمن 179 درهم. 179. كاين واحد ال survêt. شوفوا معايا، خلينا لكم les survêts هما الاخرين، وغندير لكم واحد الجولة في الساتان. غتسمحوا لي حتى الفيديو اخر وغندير لكم الساتان بالتدقيق. هذه ما يمكنش شحال واعرة البنات. هادشي اللي كتشوفوا فيه هنايا جوج ديال les matières مختلفين، هذه matière وهذه matière، ولكن راه 100% coton. فيها الجيوبه من هنا، انت شوفي. شفتوا، شوفوا البنات كيفاش كتجي دايرة في هاد يعني هذا كامل جيب، هاد الشيء كامل جيب. تبارك الله عليك، bleu nuit. والسروال ديالها حتى هو شوفوا كيفاش كيجي داير خطير، من التحت كيجي مقبوض. اللوينات كاين هاد ال bleu marine. bleu marine. كاين الكحل. الكحل. كاين الكرونه. البوردو. كاين موديل فرفيع عاوتاني. و les tailles فيها؟ من ال médium حتى ال double XL. الثمن؟ 869 درهم. 169 درهم. اثمنه خطيرة البنات، اثمنه خطيره. شوفوا شوفوا، ما عرفتكمش واش كتبان لكم la matière. شوفوا la matière كي دايرة، كتجي بالسنيسله هذه اللي قال لكم خويا حمادة ديالها كلها كتجي جيب من هنا وجيب من الجهة الاخرى، noir، وكيجي garni بال pistache. شوفوا معايا le pantalon كيجي مقبوط من التحت. سمحوا لي البنات ما كنوريكم les détails حيت كنزربوا. اللوان اللي فيه هذا؟ نفس اللون ديال هذا. حتى هو فيه البوردو، فيه ال noir. لا، فيه الكحل كيتبدل هذا، كاين pistache، كاين. تبارك الله عليك. les tailles؟ حتى ال double. حتى ال double XL. ثمن؟ 869 درهم. 169 درهم. ودابا غنوريكم شوفوا الساطا، هادو 3 pièces. شوفوا معايا، واخا نجبدو شي واحد. ها هو راه جبدتو، كنت نوريهم اللون. شوفوا شوفوا، غنوريه لكم بحال هكا. كاين هاد اللون. كاين الابيض مع ال noir، كاين هاد le beige هذا marron مع ال noir، وكاين هاد la couleur noir ياك مع الابيض. هادي شوفوا معايا فيها البنات la dentelle الصدر ال beige. Voilà في اليديدات وحتى في الرجيلات، هذا موديل ديال التفركيس. واحد الساتان اختي منى اللي طايح، ها حنا نبداوها باش تشوفوا. باش تشوفوا satin de soie. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذاك le détail، شوفوا بغيت نوريهم هذا le détail. شوفوا شوفوا شوفوا، عرفتي كي داير، عرفتي كي داير بحال الحرير. هذا. هذا بحال الحريره البنات. ما يمكنش البنات هاد la vidéo شحال خطيره، ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش. بارطاجيو بارطاجيو البنات. شوف باش ما بارطاجيتو، باش ما خويا حمادة دائما تنقولها لكم كيتحمس وكيجيب لكم سلعه top باثمنه ما دايراش. وغير الاشاره، ها فيه لاستيك من اللور، فيه لاستيك من اللور. و les j'aime، les j'aime دائما، j'aime و partage. كتفرجي ديري j'aime و partager. شوفوا معايا، شوفوا معايا الزاز كيف ما مصور في la boîte كيف ما كتلقاوه. voilà، قلنا فيه ثلاثة الالوان، les tailles. من ال médium حتى لل double XL. ها هو الثمن. 179 درهم. ثلاثة القطع، تبارك الله عليك، 179 درهم. هذا الفن هذا من عند خويا حماده. صراحة دزت حلقة واعره، داز فيديو واعر والله. بس عرفتي دابا انا حيت جيت نحسب لقيت راسي وصلت في الساعه، بقى فيا الحال وباقي مازال بزاف ديال الموديلات. شوفوا معايا، شوفوا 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 شحال ديال الموديلات ما بيناهمش البنات، فاعتذر. دخلوا la page انستغرام غتلقاو فيها الجديد، وان شاء الله غيكونوا فيديوهات جايه. عرفتي دار لي خويا حمادة حتى article ما خايب، جمع ليا غير الفن مع الفن مع الفن مع الفن مع الفن، وبقينا ساهرين من داكشي رائع. انا متاكدة انه غادي يعجبكم. كنبغي نشكر خويا حمادة بزاف بزاف، شكرا لك. شكرا لك. الله يحفظك، بارك الله فيك. المتابعين اللي بداو معنا من الفيديو من الاول حتى الاخر، وشكرا الناس اللي كيشجعونا واللي كينقطوا لينا. وكما قلت لكم، اي وحده تفرجت في الفيديو ما فيها باس تدخل les commentaires تعطينا الراي ديالها، سواء خايب سواء زوين، سواء كما كان، الاراء ديالكم راه مقبولة ومرحبا بالجميع. تبارك الله على خويا حماده. مرة اخرى هو كاين في galerie بانوراما سيدي معروف حدا اقامات المستقبل، كيخدم طوال ايام الاسبوع ما كيسدو حتى نهار. رقم المحل 9. كنذكر دائما بمدينة الدار البيضاء الكبرى. في الشاشة كتلقاو جوج ديال الارقام، كتلقاو الرقم ديال كازا والرقم ديال hors كازا. وهاد الايامات راه كاين شوية الضغط، ملي كتصيفطي message ما كنجاوبوكش، صبري معنا شويه، خليها la commande ديالك، une fois غيوصلوا ال message ديالك غيجاوبوك. voilà، وكوني عمليه. السيدات اللي كيشوفوا فيا، ديك السلام لاباس كي دايره، c'est pas la peine. تصيفطي الموديل اللي بغيتي، taille، اللون، المدينه، وصافي. هما غادي الخير، صبروا معنا، راه كاين، شوف والله العظيم الا كاين الضغط بزاف. الله يسر لك الامور. كلشي في دقه. voilà. صبروا معنا، المهم. المهم راه غتوصل نوبتك. ملي كتصيفطي la commande راه تقدر تعطل عليك ساعتين ديال المكانة عاد تجاوبوك، حيت كنبداو من 10 حتى 6 ديال العشية وكنحبسوا les messages. كندخلوا بالليل شي لقيطات خفاف كندخلوا كنجاوبوا، يعني من 10 حتى 6 باش نجاوبوا واحد 1000 message، 1500. كتجي شوية قاصحه. المهم تبارك الله على خويا حماد، على l'équipe ديالو، ما شاء الله راه معاه équipe كبيرة كيحاولوا ما امكن انهم يلبيو جميع الطلبات ديالكم. مرة اخرى كنبغي نقول خويا حماد مبروك عواشرك وشكرا لك بزاف بزاف، الله يكبر بك. وحتى نتوما متابعي القناة كنقول لكم مبروك عواشركم. كنتمنى هاد la vidéo تكون عجباتكم. الارقام باش تواصلوا دائما غتبان لكم على الشاشه. la livraison في كازا 20 درهم و hors كازا 35 درهم فقط. واخا تاخدي pièce جوج ثلاثة اربعة غتخلصي فقط غير 35 درهم. ونفس القضية في مدينة الدار البيضاء. ما تنساوناش فضلا وليس امرا، j'aime، partage، اشتراك في القناة باش دائما يوصلكم جديد المحلات. غنقول لكم بسلامه، نتلاقاكم ان شاء الله في فيديو جديد.